مولاي مولاي ومولاي ومولاي أحيي والراتب المليح واضرب الطار وانشد القول في السلاطين الأخيار هم نجوم الهدى وشمس والقمر خصوا به قطبهم عليه الفلك دار غوثنا الشيخ سيدنا كنز الاسرار الامام الذي على فوق الاطواب فوق الاقطاب زاد عزا ومقدار عبد الرحمن شيخنا سيد السياد ذخرانا فرد في الدين والدنا هو ذريته لهم مسك عطار وانتشر في جميع ساحات القطار من روح ريحهم دخل وسط الافكار واشتغل بالقراه دايم والاذكار واذكر اهل القبور في ذابر عيديد المحبين كل ساعة لهم عيد جارب ذنب الملان محشي من الغيد والفريط الذي قبور تحته الجيد سعد بمدحي الفتى خير صنديد وابن بفضل سالم الحابر والسيد والخطيب الذي له قالب صبار واهل بكدر وما حوى قاعب الشار ذاك وادي ندى الصبيح فيه كم من رجل مليح يستوي فيهم المديح شعب عيديد شعب يلمع بالانوار تربات العارفين لو تاد الاخيار ساعد من حبهم ويا باخت منذار يغفر الله له ذنوبه ولو زار صاح لي زرت تربة أهل الحقايق نادي يا سادة انقذوا عابد غارق في شعوب الهوى والشر العلايق من علق ليس هو بمولاه لايق غارت أن نكتفي بها كل عايق نكتفي من جميع شر الخلائق ساعة منكم تصافي ذي الإقدار تبعد الحاسدين منا والاشرار يا رجال الحمى عسى ساعة تبرد الاسى قلبي العوف قد قاسى ركب الاحوال كلها للحمى صار والمدامع جرت كما سيل الامطار يوم ساروا وحمالوا فوق
صرت أغني بالأشعار إلى متى الوصل يبعد الهاجر والصد حسبي الله مقصدي خير مقصد والسلام الجزيل يغشى محمد النبي الذي له نور عمد كل من حب سيد الكون يسعد كل من خالفه من الخير يبعد أحمد المصطفى والأصحاب الأطهار ما قمري سجع على رؤوس الأشجار أو لمح بارق السماء أو مطر سحبها ما سال وروى من الظما أو في الجو طير يا أصحابنا طار أو صاب هب بالضحى أو بالإسحار تم قولي بحمد علام الأسرار الجميل الذي